باش نقول لك حاجة وحده، رد البال كيفاش كدوي مع راسك، لان الاكثرية ديال الشعب المغربي والشباب كيدوي مع راسو خايب. مشيت فيها الوقت عيانه، كنموت الوقت ميته. سنينات كتشعر الفلوس ديالهم في جيبك معلم، راه تجي ينفعوك، والشكل ديالك الله يجعلك تكون مشتت يا معلم. الا درتي فليسات غادي يحترموك الناس بزز منهم ومن الاخر يا معلم. الحقيقة انت ما عارفش شكون هو اللي قال لك كاد سنينات، وشكون هو اللي قال لك دير الميك اب وشري الميك اب ودير شامبوان وكذا. هذه تجارة معلم، ولكن كتاخذ منها داك الشيء اللي اساسي وكتسمح في الباقي، لان راه ما يساليش تبقى حياتك كاملة كيبيعوا لك وانت كتشري كي شي غنمه. المهم اللي بغيت نقول لك الصاد، واسمعني مزيان، اهم حاجة الصاد تركز معاها هي تحسن. واكبر حاجة شمتوك بها، واسمح لي نقول لك واحد المصطلح شوية واخا غير لائق، قولبوك بها، هي تبقى. اخوان ندوزو شوية ندوي في المفيد. كاين بزاف ديال الدراري تيقول لي علاش ما تقاد سنانك اخاي السيمو، ولا علاش ما تزرعش الشعر اخاي السيمو. غنقول لك الصاط، ملي كيكون ما عندك حتى شي حاجة، شي انجاز في حياتك، كتولي كتديها في الشكل ديالك وداك الشيء الخاوي معلم. دابا الاخوان انا بالفلوس اللي عندي واش غادي يقهروني نقاد سناني ولا نقاد شعري؟ واخا شعري ما عنديش فيه شي مشكل باش ندير زراعة الشعر، لان عندي التستوستيرون عالي وكيتحول لل DHT. هادشي اللي قال لي الطبيب عليها كيتساقط الشعر، قال لي ملي تكبر في السن غادي تعاود ترجع عاوتاني beau gosse. انسان انا شوية قدرت تقول هاد خونا كيخرف، اجي نمشيو عند انا هي مليونير، اجي نمشيو عند les milliardaires، نمشيو عند السي عزيز اخنوش. شتي سنانو كي داير، تسنى نرسا، ولكن ما هادشي التافه، هادشي هضره خاوية اصاحبي، ما يمشيش يقاد سنانو، انت تقاد سنانك. اخ بغيتك دير شي حاجة في حياتك، ما تبقاش تافه في الشكليات، لو السنينات كد السنينات كتشعر الفلوس ديالهم في جيبك معلم، راه تجي ينفعوك، والشكل ديالك الله يجعلك تكون مشتت يا معلم. الا درتي فليسات غادي يحترموك الناس بزز منهم ومن الاخر معلم. الحقيقة انت ما عارفش شكون هو اللي قال لك كاد سنينات، وشكون هو اللي قال لك دير الميك اب وشري الميك اب ودير شامبوان وكذا. هذه تجارة معلم، ولكن كتاخذ منها داك الشيء اللي اساسي وكتسمح في الباقي، لان راه ما يساليش تبقى حياتك كاملة كيبيعوا لك وانت كتشري كي شي غنمه. ركز معلم، تطور راسك وتطور المهارات ديالك، ودوك المهارات ديالك من بعد تصرفهم الفلوس وتدخل بهم شي فلوس وتصنع واحد الهوية اخرى لراسك، ماشي شي هوية مبنية على الشكل، ولكن شي هوية مبنية على شي انجازات درتيهم في حياتك، شي حاجة نيت. تقول لي اخاي سيمو انت كاع شنو درتي في حياتك؟ ما درت حتى لعبه، المهم صوفيت راسي من الاخر، كنت عايش في دوار زيكو صوفيت راسي. وفي 2013 تكلاسيت من ClickBank شركة امريكية احسن marketer في شمال افريقيا والشرق الاوسط معلم. ومن وراها عاوتاني في 2015 تكلاسيت عاوتاني احسن marketer في شمال افريقيا والشرق الاوسط رقم 1 من شركة Arabi Ads، هي رقم 1 في مجال الدعاية في الانترنت في الدول العربية كاملة. 2014 معلم عيطت لي واحد الشركة عربية كبيرة سميتها نمشي غنية عن التعريف، حضر لي افتتاح كضيف شرف كاحسن marketer في شمال افريقيا والشرق الاوسط، ومشيت حضرتها معلم. المهم درتي شي حاجة. نسيت عاوتاني واحد القضية، 2011 تكلاسيت عاوتاني نفس القضية، احسن marketer 2011 هادشي، احسن marketer في شمال افريقيا والشرق الاوسط من شركة السيج. السيج راه كدوي على شي حاجة كبيرة، اي مهارة ولات شي واعر من 1% في العالم فيها غادي دير بها الفلوس، سوا design سوا كديفلوبي programmeur. انا marketer صافي، هذا هو الفرق، لدرجة وليت من 1% احسن 1% marketers في العالم. واش دابا نقدر نقول لك باقي واعر في ال marketing؟ ما عرفتش، لان بحال اللي قلتي شرفت، واللاعب ملي كيشرف كيولي مدرب. دابا عندنا ال team انا اللي كنتريني بهم، ولكن نقول لك شي 3 سنين هادي ما قصت Facebook Ad، 5 سنين ما قصت Google AdWords، ولكن باقي كنتريني بهم. صافي بالرجوله، بغيتي الناس يسمعوا لك ويحترموك، دير شي انجازات في حياتك، طور شي مهارة، بيعها، دير شي فلوس ودير شي انجازات، هكا يحترموك الناس. اما فماك ولا سنانك ولا شعرك شي ديال الوزر، سامح اخو سمح لي من انا وانا وانا، لان عطيت براسي هي مثال واعوذ بالله من قول تانا، ولكن هادشي كامل كان حاجة باش انت دير في حياتك شي حاجة واحد النهار. علاش لا تولي شي انسان دير شي حاجة ونفتخر بك، وعلاش لا ما نوليو الصحاب كاع. الله ترينينا وسالينا، ممكن يهزوني يدوني حتى لل chambre، ما بغيتش، بغيت نطلق رجليا شوية. كاين تقريبا شي كيلومتر وصريفه ما بين la salle وال room فاش جالس. المهم اللي بغيت نقول لك الصاد، واسمعني مزيان، اهم حاجة الصاد تركز معاها هي تحسن الصورة اللي كتشوف بها انت راسك، ماشي كيفاش كيشوفوك الناس، لانه واخا يشوفوك الناس واعر وانت كتشوف راسك حمار في الاخر راك حمار، ولكن انت تشوف راسك واعر والناس كيشوفوك حمار في الاخر انت راك واعر. شفتي الا بقيتي كتزكي مع راسك، تنوض تمشي تجري مع الصباح وتنوض. وتمشي دير شي خدمة وديرها وتزكي مع راسك شي حاجة تقضيها وتقضيها، غتبدا الصورة ديال راسك كتحسن عند راسك، وهذيك هي اهم حاجه، وهذيك اللي كدير الفرق. راه كيجي فاش كيشوفوا عباد الله غير مهمة وتكون متميز. ماشي كاع الناس اللي كيلتزموا مع راسهم كيديروا داكشي اللي التزموا به. حاجة اخرى، تكون عندك شي مهارات ما كاينش عند اي واحد، متميز في المجال ديالك، هارب على الناس. هكا الصورة ديالك كي كتشوف راسك غادو كتحسن. وما حد كتشوف راسك شديد، الحياة كتعطيك. وما حد كتشوف راسك راك كتستحق، كتضرب تماره وكتستحق، كتولي الحياة تقول لك فعلا كتستحق. ولكن كتشوف راسك ما كتستحقش وما كديرش علاش، فعلا ما كتستحقش والحياة ما كتعطيكش. كلشي من الصورة اللي باني انت على راسك. ما اخا ديك الهضرة ديال السيمو قد سنان قد شعرك، غنقول لك اصاد بالرجوله، ملي كنكون واقف في المغرب حدا صاحبي مهدي الناجي ملك جمال المغرب، انا تيجينا راسي انا راني beau gosse عليه، وهو تيجينا راسي انا راني واعر عليه. تقبلها ولا ما تقبلهاش مع راسي. سيرت لاصات على الصات كيدير الصات beau gosse هربان، ولكن ماشي كثر من الناس. عليها كنقول لك الصات انت كيفاش كتشوف راسك؟ من الاخر انت تقول لي لا، ولكن المهم انا اش كنقول؟ ماشي انت، انا كنقول انا واعر عليه. عجباتك ما عجباتكش، هادشي اللي كاين. واكبر حاجة شمتوك بها، واسمح لي نقول لك واحد المصطلح شوية واخا غير لائق، قولبوك بها، هي تبقى ترضي الناس وتبقى تشوف كيفاش كتبان للناس، وهي راه غير مهمه، ما تتاثرش في حياتك اكثر ما كتاثر انت كيفاش كتشوف راسك. الصاد هادشي ما كيمنعش ان تبان للناس واعر، وانت مع راسك كيبان لك راسك واعر، هادي مزيانه. ولكن كتبان للناس واعر وانت حاقد على راسك وكديري داكشي باش ترضي الناس، فاك الصاد راهي كتدمر راسك نهار على نهار، ما غاديش تمشي فين. اسمح لي نقول لك، انت راك ماشي احسن من دوك ال billionaires والمليارديرات كنسميو حنا في المغرب، راك ماشي احسن منهم باش تمشي تقاد سنانك. تقاد سنانك تبقى حاقد على راسك، تقاد شعرك حتى حاجة ما كتبدل، لان ما بدلتيش الداخل ديالك معلم، هو اللي مهم امعلم. ونعاود نطلب منك السماحة وسمح لي طولت عليك في هاد الستوريات هادو. كتفرج فيا ولد ولا بنت، البنات حتى هما كيقول لك علاش ما كدويش مع البنات؟ لا، كندوي مع كلشي. تبارك الله عليكم، بالتوفيق لكم، وسمحوا لي لو طولت عليكم. تبارك الله عليكم. الدراري والبنات حتى هما، بالرجوله، بداو تردوا البال لديك الهضرة اللي كتقولوا، كتبقاو كتعاودوا كتعاودوا كتعاودوا، على حقيقة كطرا. اشنو كنت كنقول لكم ديما؟ اجي نمشي لاحسن بلد في العالم. من 2019 وانا غير مطلعها، غادي نمشي لاحسن بلد في العالم، غادي نمشي لاحسن بلد في العالم، وانا مسافر، وديما الناس كيقولوا يقدر هذا هو احسن بلد في العالم، يقدر هذا هو احسن بلد في العالم، حتى دارت الوقت ولقيت راسي في احسن بلد في العالم. احسن بلاد حاليا في العالم اللي ما كاينش بحالها. ممكن تخرج، تاكل، تسافر، ما كاينش limite، الجوامع محلول، كلشي محلول. و65 يوم الاخرى ما كانت حتى حاله ديال كورونا. كاينه بلاد وحده في العالم معلم، ماشي جوج. وهاد البلاد هادي اللي كنت فيها وجات كورونا وما بغيتش نغادرها وبقيت فيها، وكنت ديما كنقول غادي نكون في احسن بلد في العالم. واليوم رقم 65 بلا حتى حاله تاع كورونا، وتكلاسات تايلاند رقم 1 في العالم معلم. story اللي من وراها هادي، غادي نشارك الترتيب ديال الدول اللي تفوقت على كورونا، وتايلاند بالمناسبة حصلت على المرتبة الاولى. وبالمناسبة ما طلع حتى شي وزير قالوا حنا الحمد لله نجحنا وتفوقنا على كورونا. لا الصات، لا، ماشي الوقت، الوقت دابا ديال تيمشيو يخدموا ماشي يدويو. وحاليا مستحيل تدخل هنايا واخا تكون fucking billionaire، كون اللي بغيتي تكون. عندي صديق مغربي عرض على l'immigration ديال تايلاند 60 مليون مغربية مقابل يعطوه الفيزا élite حاليا باش يدخل، قالوا ليه لا، ما كاينش اللي غادي يدخل حاليا كاع. هادشي الصات الا قلتو هي باش نقول لك رد البال داكشي اللي كتقول ديما. بزاف الناس تيقولوا انا ما عطاتنيش الوقت، عيانه، الوقت حامضه. bien sûr كتكون الوقت حامضه. انا كنت كنقول ديما غادي نمشي لاحسن بلد في العالم، غادي نمشي لاحسن بلد في العالم، هاني دابا انا في احسن بلد في العالم، واخا ما كنتش قاصد. وبالرجوله ما كنتش قاصد نكون في احسن بلد في العالم، هي بالحظ وجا داكشي. وشكون اللي قال غادي تكون تايلاند هي احسن بلد في العالم؟ شكون اللي قال تايلاند تكلاسا احسن بلد في العالم؟ واخا تكون بليونير حاليا ما يمكنش تدخل. شكون قال؟ صراحة فرحان بزاف بهاد الاخبار هادي ديال التكلاسات رقم 1، وتستاهلوا، ناس خدموا، والوزارة كانوا عاطينا الخدمة ما كانوش عاطينا الهضره. وما طلعش شي واحد الى يومنا هذا، الى يومنا هذا ما طلعش شي واحد قالوا الحمد لله حنا نجحنا وتصدينا الكورونا وكنا ميتا. يا ودي الله يهديك الخوت. هادشي اللي قلتو باش نقول لك حاجة وحده، رد البال كيفاش كدوي مع راسك، لان الاكثرية ديال الشعب المغربي والشباب كيدوي مع راسو خايب. مشيت فيها، الوقت عيانه، كنموت، الوقت ميته. بالروج ولا كتقتل هي راسك، كتدمر هي راسك ملي كتكون سلبي، ما كتدمر حتى شي واحد. انا ديما كنقول الوقت زينه، العام زين، ان شاء الله يكون خير، جاي الخير، غنمشي لاحسن بلد في العالم. صدقات. ولكن ماشي اول مرة تصدق. ديما كنت كنقول شي هضره وتيتعارضوا مع الناس. كنت كنقول نبقى ندير 10 مليون في الشهر، درتها. قلت ندير 20 مليون في الشهر، درتها. قلت نولي مليونير وبقيت كنقولها وكلشي كيقول لي لا، وتنقولها وخدام عليها وخدام عليها ودرتها. غير نوصيك ما تسمعش واحد النصيحة ديال ال losers تيقول لك fake it until you make it، يعني غير كذب حتى طرا. داكشي ديال قول انا مليونير تولي مليونير، تولي motherfucker. قول اجي نولي مليونير وخدم باش تولي مليونير. قول اجي ندير مليون في الشهر وخدم باش دير مليون في الشهر. قول باغي ندير 2 المليون في الشهر، 2000 دولار، وخدم باش ديرها وغادي ديرها. قول باغي ندير 10 المليون في الشهر، 10000 دولار، وخدم. قولها وعاودها وعاودها، الدماغ ديالك غادي تبروغراما باش يطرا داك الفيلم. الخوت، عندك هنا شي حاجة خطيره، عرفتي بحالاش؟ بحال ملي كتبقى مركز مع شي طوموبيله وكتفكر فيها وكتفكر فيها وكتفكر فيها، كتولي كدوز في الشارع كتبان لك. ملي تبقى كتقول شي الهضرة وكتعاودها وكتعاودها، الواقع كيولي كيتبدل وكتولي كتبان لك الفرص اللي غادي توصلك ليها. الصاط، طلع ليا في راسك، نمشي نعس، لاني صراحة تحمست وفرحان ودرت هاد الستوريات هادو، غادي نمشي نعس. طلعوا ليا في راسكم. ولكن انا راه عارف الاكثرية الناس كيفكر في داكشي السلبي وعقلو مركز مع داكشي السلبي وكيتكي على واحد دين امو في داكشي السلبي، وفي الاخر تيقول لك ما عرفت مال الحياة دين امي دايرة هكا. وهاد story هادي زدتها فابور حتى قطعت ستوريات وقلت نرجع نزيدها. تفاءلوا خيرا تجدوه. الا كنتي مسلم راه حديث هذا، يعني خاصك تفائل الخير باش تلقى الخير. وكاين حديث قدسي ديال انا عند ظن عبدي بي، يعني داكشي اللي كتظن في الله راه كتلقاه. الصات والطل. فعلا الاخ انت مسلم تبارك الله وما شكيناش في الاسلام ديالك، غير واش كتطبق داكشي اللي جا في الاسلام؟ اللي جا في الاسلام هو تفاءلوا خيرا تجدوه، وللاسف انت ما كتطبقش داكشي. ديما كتفائل بلي الوقت خايبة والوقت عيانه وما كاين اللي يشفرك، وديما مركز ديال السلبي، وداكشي اللي كتبقى تفكر فيه ديما وكتعاودو كيأثر على حياتك. وهنا كتجي داكشي اللي قال الله ديال انا عند ظن عبدي بي، هذا حديث قدسي، يعني داكشي اللي ظنيتي في الله غادي تلقاه. ظنيتي الخير تلقى الخير، ظنيتي الشر غتاخذوها من وهاني الساط. وهي بالحظ وما قصدهاش وما خططت لها حتى شي حاجه، وديما كنقول غادي نمشي لاحسن بلد في العالم، غادي نمشي لاحسن بلد في العالم، وما كنتش كاع عارف شنو هو احسن بلد في العالم، وما كاينش شي واحد احسن بلد في العالم، حتى جات كورونا عاد طلعت واحد البلاد اللي هي احسن بلد في العالم. كاينه بلاد وحيده اللي في العالم اليوم رقم 65، ما كاينه حتى شي حاله كورونا. ونعاود عاوتاني، وما طلع حتى شي وزير قال نجحنا. اليوم 65، ما كاينه حتى شي حاله تاع كورونا، والحياة طبيعيه، كل شيء محلول، عندك الحرية التامه، دير اللي بغيتي، كلشي محلول، المطارات محلولين، المقاهي محلول، كلشي كلشي، الجوامع محلولين، صلاة العيد كاينه، البيران محلولين. ما كنسكر ما كنمشي كنشجعوا الاخوان على البار، وانا ما كنقول لك يعني ال niveau فاش كاينه دابا الدوله. 65 يوم ما كاينه حتى شي حاله ديال كورونا، الحياة زوينة طبيعيه، كلشي زوين. صحاب الفلوس كلشي كيتمنى يدخل هنايا، ما يمكنش يدخل. هذه الساط هي القصة ديالي باش لقيت راسي في احسن بلد في العالم. الاخوان، الا كنتي اب وكتسمعني وعندك ولادك، ولا الا كنتي شاب وكتسمعني، الا كتفكر تكمل قرايتك في ال future، please سير للشينوا، سير للشينوا، نسى ديك فرنسا، هذاك التخلف، غتمشي تما تولي متخلف. بالعكس، نبغيك تقرا في الدول الاسيويه، غادي تشوف عالم اخر، غادي تشوف المستقبل اللي ما عايشاش فرنسا. فرنسا كانت واحد القوة عالمية في الماضي، حاليا راه حثاله العالم، عما قريب غادي تسيق، عما قريب ما تولي والو. حاليا القوى الجديدة اللي غادي تحكم العالم هي الشينوا. سير تقرا عند الشينوا، تقام عليك بزاف رخص من فرنسا، بالسكنه، بالصداعات، بالماكله، الحياة تما رخاص من فرنسا، وفرنسا راهي حتاله. الاخوان، سمحوا لي على هذا المصطلح ديال حتاله، على حقيقة انا ما كنساش فرنسا شنو دارت في الجزائر وفرنسا شنو دارت في المغرب، واخا تيحاولوا يبنيو لك في ذاك المقرر المغربي لا المغرب ما تعرضش للاستعمار، كانتي كتحمينا، وهي راه كانت واحد الحاجة اخرى. المهم بلا ما نقولها راك فهمتيني. المهم الاخوان، اي مغربي افريقي عنده الغيرة على افريقيا وعنده الغيرة على المغرب ما يكونش كيحمل فرنسا by default. داكشي اللي درت في الجزائر، كتقتل وكتزلع في بنادم وطورت مليون شهيد، وفهمتي قصص طويلة وانا معليش نركز في السلبي. عاد زيد عليها بزاف ديال الحوايج الشخصيه، على حقاش كانوا خداو جدي مشى ضرب معاهم ضد الشينوا، وجدي مسكين ما عنده حتى علاقة بهذا الشيء وكان طارت ليه رجليه. المهم ديك الدولة كانت مستغله المغرب وباقا مستغله دين مو الى يومنا هذا لاخر رمق، وماشي مستغله زعما غير المغرب، هي تستغل كاع افريقيا، بزاف ديال الدول الافريقيه، وهي دولة عايشه اصلا على الاستغلال، يعني الاستغلال ديال دوك الدول المساكين اللي لتحت، وتجر منك اخر نقطة ديال الدم باقي عندك غادي تديها لك الساط. وبالتالي خلينا ندوزو. المهم الاخ، هذيك الدولة كانت في الماضي واحد القوة عالميه، حاليا نزلات، ما عرفتش. المهم اخر مرة خليتها في السابعه. الاخوان البارح كاين اللي تيقول لي الاخرى كان الناس راه ولات في 11 اصلا، فهمتي؟ عما قريب غادي تسيق. وبالتالي جي شوف العالم، شوف المستقبل، الناس فين غاده. بالعكس الاخ، لا قريتي في الشينوا غادي تقام عليك برخص، و plus الجامعات حسن والمقرر الدراسي هارب، وكتقرا في شي حاجه، فهمتي، راه الخيال العلمي. بالنسبة ما يمكنش تقارن الشينوا مع فرنسا، ما يمكنش تقارن كاع دول اسيا مع الدول اللي جات ليها. وسمع هاد النصيحة من عند خوك المغربي، على حقيقة حتى انا كبرت بديك بغيت نكبر نمشي لاوروبا ونمشي لفرنسا ونمشي للامريكان. ما عمر قالوا لك راه كاينه واحد الدول لهاد الشيء، هذيك هي الكنز. هاد الكنز راه كاين في دول اسيا، هاد الشيء الاخر راه مشى الله يرحمه. تمشي لاوروبا الفوق ولا تمشي للامريكان، هذيك خريطة قديمه. نقول لك حاليا المستقبل فين كاين والدول اللي هربت فين كاينه. كاينه دول اسيا ما كيركش معاه حتى شي واحد، ودول مشات بعيد وهربانه وغادي تتعلم منها بزاف. الا سولتك واحد السؤال، امتى الميريكان كتقاد ال chantier؟ امتى المغرب كيقاد ال chantier؟ وامتى فرنسا كتقاد ال chantier؟ كتسنى حتى للصيف، كاملين اغبياء. اجي تشوف دول اسيا، الشتا وال chantier كيتقادوا، عندهم احسن chantier يا معلم. خلينا معلم من ديك المخيلات. المغرب ملي كنقول الشتا، راه الشتا ديال هنا لا علاقة بديال المغرب، راه واحد الشتا وبنادم خدام هنا، كتبدا كتقول ويلي، وكتولي كتشوف شحال من حاجة بعينيك، كتقول قبل راه ما يمكنش، كتلقى بلي هنا ممكن. وما غاديش نبقى نسمي سميه القناطر في المغرب، قنطرة كذا، قنطرة كذا. القناطر في فرنسا قنطرة كذا. غادي تجي لدول اسيا تلقى في دولة ضعيفة قنطرة فيها 90 كيلومتر. yes، سمعتيها، قنطرة فيها 90 كيلومتر. نعاودها لك، تخيل معايا، تخيل معايا مزيان. انت في وحده من الدول الاسيا العيانه، ماشي الشينوا، الشينوا الخيال العلمي، وحده من الدول الاسيوية العيانه، صايق في قنطرة فيها 90 كيلومتر. sur place تعرف بلي داكشي كامل اللي شفتي في الماضي زباله، والو. لحد دابا دويت على حاجة وحده وكيفاش ممكن تغير حياتك. 90 كيلومتر، what the fuck؟ داكشي كامل اللي عشتيه زباله، داكشي كامل ما عنده حتى قيمه. هنا تنقول للمسؤولين اللي يشدوا ال futur في المغرب، خاص يكونوا déjà شافوا هذا الشيء وعاشوا هنايا، باش يولي المسؤول اللي شاد المغرب في ال futur déjà عنده واحد ال vision هربانه، بحال قلتي عاش في المستقبل ورجع لواحد الخربه، ساهل باش يصلحها. ماشي بحال اللي عايش في خربه، كيقرا مقرر ديال خربه وباغي يصلح الخربه، في الاخر غادي يقاد خربه من الاخر. سمحوا لي الاخوان، وحق الله راني تنكون صريح، سمحوا لي راني كنكون صريح، لان شوف، قاري مقرر ديال الخربه ولا كاع مشيتي كاع لفرنسا، مقرر باقي ديال الخربه، ما قدوش داكشي اللي في الشينوا، دوك القناطر اللي في الشينوا وديك الهندسة اللي ما كايناش معلم. ديك الهندسة ديال القناطر، ديال العمارات، ديال المدن، لا بزاف الشباب غادي يديبلاصاو غادي يقرا تما ولا التواضع. في سبيل الله، في سبيل الله، رجع للبلاد واحد النهار، غادي تجي هذيك هي خربه وساهل باش يطورها، كتجي بحال شي زبالة بغى يردها ارض. vraiment ملي كنقول لا التواضع، راني vraiment كنقصد لا التواضع، يعني ولا ضحى وبغى يرجع للمغرب، لان تولوا عندك الفرص كثار، ما باقيش باغي ترجع، غير لا اتقيتي الله وبغي ترجع، غير لا بقات فيك ديك البلاد وبغيتي ترجع. ومن تنتمنى الشباب واحد النهار يرجع، لان الاخوان هادشي اللي باغي. شاب الا قرا تما وعاش تما وكيفاش كتسير الامور تما وكيفاش وصل داك المستوى تما، ساهل باش يرجع للمغرب ويدير غير واحد 1% ديال تما، وتجي شي حاجة كبيره، ولا واحد 10% وتيبان واو. لان هاد الشاب هذا ولا مجموعة ديال الشباب تكون عندهم واحد ال vision كبيره، عكس ديال واحد نقدروا نقولوا ضحية ديال واحد رئيس الجماعة ولا رئيس المجلس البلدي ضعيف، تزاد في مدينة صغيره، ما شاف حتى لعبه، غير مكرفص، غير ومكرفص مع الدنيا. وهذا الشيء راني باقي كندوي في الهندسه، باقي عاد كاين تسهيل ادارة المواطن وتسهيل داكشي اللي كيديروا يوميا. مثلا كلشي كيدار في التليفون، الوراق في التليفون. دابا انا كاري طوموبيله، عندي ورقة في التليفون، تيوقف عليه البوليسي كنوريه غير التليفون.